جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون ما شاء الله بارك الله. يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من صوت القرآن قارئ عيد الشباب على التكبير. أحسنت يا عيدي. يوم يقوم الروح صاحب الرواية يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح يوم يقوم يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يا شيخ حسن صوت قرآن، قارئ قرآن، قارئ عيدي الشباب. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ما شاء الله يا شيخ. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. نعرة التكبير. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا यार सारा कैमरा तो खराब करके तस्वीर बन